تحياتي المتابعين ديالنا، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا هاد النهار هذا جيناكم بفيديو جديد، وكما طلبتوا مني بغيتوا المقادير ديال الحريره، انا غادي نديرها معكم هاد النهار هذا. كاينين شكيلات اخرين اللي غادي نقدها اليوم، ولكن ما عنديش الوقت باش غادي نصور كلشي في خطره. كل خطره نصور معكم حاجة بحاجة باش غادي نركز عليها ان شاء الله يا ربي. هاد النهار ديال الحريره. يلا سير الله، تحياتي للمتابعين. المهم حيت الحريره عندي كثيره، غادي نديرها كثيره. قولي لنا المقادير يلا. هذه مطيشه. شحال ديال المطيشه؟ على حساب. على حساب. شتي لحقاش غادي نكثر، راه عندي الضياف. هذه غادي ندير مطيشه دابا هكا. غندير شوية د الملحة. مطيشه غادي ندير واحد جوج كيسان هكا ديال العنبه، جوج كيسان ديال الماء هما اللي غادي ندير فيه، وغادي نسد عليها واحد ربع ساعة هكاك. عاد غادي نحيدها وغادي نسدها طيب. تدور عليها. طيب تدور عليها الصفرة. هذاك الشيء اللي كاين صافي. هذه غادي نديها دابا نديرها فوق البوطه وغطيب ياك. هنايا الحمص غادي نطيبوه هنايا. انا دايرة كيلو اللي مرقده، حيت راه عندي واحد الكمية كثيرة ديال الحريره. اللي غادي يطيب الحمص غادي نردو للطنجره فين غادي ندور الحريره هكاك. هنايا الربيع. المهم الحمص دابا هنايا المهم لا كل واحد كيدير القياس ديالو. الربيع كاين القزبور، معدنوس والكرفس، ومازال واحد الكمية اخرى فاش غادي نبغي ندور الحريره. هذا غير ديال دابا اللي غادي يطيبوا مع الحريره هكاك. وهنايا خلاص اللحم، هنايا هبره خلاص كل واحد كيدير على قياس ديال قياس جهدو. عندي الهبره ديال اللحم غادي نقطعها هكا طريفات صغار، وغادي نرميها حتى هي، حتى اللحم غادي نرميهم هنايا يطيبوا مع الحمص. الشحمه. الشحمه كاين اللي كيديرها، كاين اللي ما كيديرهاش، كاين اللي كيدير الريجيم ماشي ضرورية. ماشي ضرورية. ماشي ضرورية. اللي بغى الشحمه كيديرها، اللي ما بغاش كيدير غير اللحم، اللي ما بغاش يدير حتى اللحم راه ماشي ضروري. شي خطره ما كنديروش وكتطلع زوينة والله. المهم ها نتوما مطيشه تزيد لها شوية الماء وتسد عليها الكوكوط. حيت الماء عندي غير شي شوية، اصلا المطيشه غادي تطلق الماء ديالها. يلا تسير على الله، بقاو معنا باش نمشيو فين. لا عيب. نعم انا هذا الربيع غادي نقطعوه هنا في القطاعه دابا النيت. دابا وغادي نديروه هنايا في غادي نطحنوه هنايا. المهم طحنيه. غادي نطحنوه هنا ونبقى نكب. الا البصله اللي غادي نحك غير في الحكاكه ما كنديروش هو، حيت البصله كتحكي داك المواز ديال الطحانه. المهم الربيع غنطحنو مع الماء وغنكبوه هنايا في الكوكوط. صافي هكا، وبقاو معنا حتى تشوفوا الحريره ديالنا. المهم بقاو معنا، المهم غادي نطبق معكم كل شيء الحريره ديالي كاملة. حريرتنا حريره. هنايا كنقطعو غير كبير زعما ماشي كن ماشي صغير. لا حيت غادي تطحن. خليتو تنشف شي شوية. دابا يعني شنو درتي هنا بعدا؟ شنو درتي لنا هنا بعدا؟ صافي راني قلتها القزبور ومعدنوس والكراس والبصله والحمص. طحنتي داك الشيء تما. مطيشه راها كطيب لهيه، هي كنخليها حتى التالي غادي نوريهم كيفاش الطريقة ديالها. ملي غادي نطحنها ونصفيها عاد كندورها مع الحريره التالي. دابا هنا غادي ندير البزار. غادي تزيدي البزار. راني كثرت حيت مازال غندور في الطنجره. الملحة. الملحة. هنايا الخرقوم. الزعفران البلدي. هنا يكون غير جبت المعلقة الكبيرة. المهم غادي ندير على حساب، انا عارفه القياس ديالي اللي غندير على حساب اللي غادي نزيد ندورها في الطنجره، غادي ندير فيها الماء وهذا. الحريره كيخصها الخرقوم مزيان. والسكينجبير حتى هو كيخصو يكون زعما بزاف، هو اللي كيقاد الحريره. صافي دابا الكوكوط ديالي غادي نردها طيب وغنكملو معكم. هاكاك. شنو هنا؟ هنايا الربيع عاود طحنت الصبور والكرافس هاكا بلا اللي درتي قبيلة لهي. هذا دابا اش غادي ندور به. هذا غدور به. اي مطيشه اللي درتها طيب ها هي دي، ها هي طابت. غادي نخوي هذا الربيع هذا في الكوكوط والطنجره اللي دايرة جوج. ايوا وغادي نطحن هذا ونصفيه حتى هو ونقسمو على 12 جوج. وتقسمو حتى هذا غادي تطحن ياك؟ ايه المطيشه اللي غادي تطحن دابا. هذا راه طحنته صافي، طحنته مع الماء. هانت راها وحده كطيب هنا. هيا سير على الله. هاكا هاكا هذاك غير الماء والقزبور والمعدنوس والكرافس ياك؟ لا ما كاينش معدنوس، كاين غير القزبور والكرافس. والكرافس، القزبور والكرافس باش تعرفوا. هنايا عاوتاني كما العادة عاوتاني غادي ندير النص الاخر هنايا. النص الاخر تما بقاش خفت لا ما تكفيش هذيك وقسمتو. قسمتي على جوج مزيان. دابا غادي نمشيو لمطيشه. غادي نطحن هاد المطيشه هادي. ديرها حتى هي في طحانه. طحانه وطحنيها. غادي نطحنها بالقشور ديالها بكلشي. بالقشور بكلشي. كلشي. سير على الله. واش هادشي هنا عاوتاني؟ عندي السباع. هنايا. المهم هذه من بعد مرة اخرى عاوتاني ان شاء الله وغادي نشارك معاهم الطريقة. هذه العمارة فيها الحوت. ديال الحوت. هذه عمارة اخرى فيها الكفتة ديال la dinde. هذه بحال قلتي خبز الشحمه القديم. بالمخمر. بالمخمر. وهذا العجينة ديالهم وداك هذه العجينة ديالهم راني قسمتها. هذه ديال هذه اللي غادي انا نعمر بهذا الحوت. وهذه ديال الباكيط معمر هو هذا معمر. اذن غادي دير العجينة ديال المخمرات راه مازال في العجانه. بسيطلات صغار. والمخمر هكا عامر بهذا بدا الشحمه بحال القديم. بالخضره تبارك الله. انا نشوفوا ديك مطيشه. غنزيد لها واحد شوية. ورينا نشوفو. بغيتي تشوف هنا الداخل؟ نشوف هكا مطحونه. مطيشه مطحونه. عرفتي هذيك كي كتعطي المذاق. هي اللي كتصرع الحريره بهكا هكاك. وغادي تكبي النص تما. لا غنصفيها. خصها تصفى بعدا. تصفى من ديك الزريعه ديال هذا ولا بقات شي حاجة مقشوره ما تطحناش. مزيان صفي. كنتي كتجي بحال ثقيلة، الا بغيتي تثقلها تولي بحال ديال الطاسه. كتولي. هاكا كتصفيها من ديك الزريعه. ها هي. الزريعه هذيك ما تكونش، هذيك كتحيديها. هي ضروري. هاكا ديك القشرة الرقيقة هي فين بقات. دابا هانت هذه هي مطيشه طبيعية. صافي مازال غنزيد شوية حتى من الاخرى ديال ديك ديال القرعة. ديال القرعة تزيدي شوية. ضروري. يلا دابا ديري، يعني هذه هي اللي كدير. دابا ديريها تما نيت. غندير شوية هنا وشوية لهنا. هاكا وتخليها طيب. عاوتاني هنا هاني صافي غادي نخليها دابا بقى تغلى. وغنرمي الشعرية. ومطيشه ديال الحك والطحين. صافي نخليها تطبخ مزيان. صافي يعني واش تطبخ على العافية ما تكونش مجهده بزاف ياك؟ لا المهم خصها تطبخ مزيان، انا حتى ما كتبقاش ديك الكشكوشه البيضة طالعه. تما كنعرف الطحين كيطيب في ساعة. صافي سير الله. القضية واضحة ياك؟ ها هي واجدة صافي صافي. ولكن شنو زدتي تما باش يعرفوا المتابعين؟ زدت مطيشه ديال الطاسه. ديال الطاسه. زيد والطحين. زيد كنور كندير انا هاد الغلمي الا بغيت، زعما ماشي ضروري ولكن فاش مرة كنديرو خلاص. زدت شي شوية الكنور الغلمي. صافي حلي لنا هادي. لا هي محلولة النيت. ها هي كطبخ صافي prêt. صافي. مزيان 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 مزيان. ديما الحريره كتبغي يعني اللي يخوض ديما ياك؟ ايوا مرة ماشي مرة ماشي ديما. قريبه دابا يعني تكون prêt. قريبه ان شاء الله. المتابعين ديالنا المهم حنا وصلنا للنهاية ديال هذا الفيديو هذا. بالنسبة اللي طلبوا مني الطريقة ديال الحريره وهذا، شاركي معنا الطريقة ديال الحريره. انا شاركت معكم الطريقة ديال الحريره على حسب انا كثرتها. على ود هذا الفيديو هذا صورناه نهار جاو الناس ديال محبوبه، داكشي باش كانت الحريره كثيرة. واللي بغى يقاد بنفس الطريقة وهذا لا كيدير، كل واحد كيدير القياس ديالو. انا راه كثرت، هذا هو اللي كاين. وكنتمنى الحريره ديالنا تعجبكم وتجربوها وتعجبكم الطريقة. طريقه زوينة وكتجي زوينة الصراحة، داكشي اللي كاين. وسلامه. هذا هو الفيديو ديالنا.